عسلامة ومرحبا بكم جماعة ال bac maths، يا رب ان شاء الله تكونوا بخير وفي صحة باهية. OK، تو باش نتعلموا مع بعضنا كيفاش نعملوا composition نتاع ال translation مع ال symétrie centrale، كما عملنا في الفيديو اللي فات rotation مع symétrie centrale. تو باش نتعدوا translation و symétrie centrale، وان شاء الله باذن الله باش نكملوا للاخر الفازات هذوما نتاع ال composition. ويلا جيب اي حاجة تحب عليها ويلا نستنفع ونستمتع. OK، يلا نبداو مع بعضنا مع l'astuce numéro 12 و presque اللي هي يعني قربنا للنهايه، اللي هي تشبه برشا l'astuce نتاع ال rotation مع translation، puisque اللي هي توا symétrie centrale مع translation تو باش نستعملوها. وتنساوش ال symétrie centrale هي cas particulier من ال rotation، puisque اللي هي rotation symétrie centrale مثلا de centre O هي rotation de centre O d'angle pi ولا moins pi. فهذه هي تشبه لها برشا، donc باش نحاولوا نزربوا فيها ونفهموا بالقدا. OK، مش نبلفتكم، باش نزربوا فيها باش نفهموا بالقدا. يلا نبداو، سامحوني. به، اول حاجة يقول لك مثلا montrer que S de A rond T de U égale كذا كذا، ولا يقول لك caractériser S de A rond T U. كالعادة نحاولوا نقسموا كل A وكل واحده، S de A و T U. كان هو عطاك، يرحم والديه، كان عطاك ال S de A égale مثلا في question قبل ولا في حاجه، يرحم والديه، و sinon لا مزية ليه، نخدمه وحدنا. مريقل، حاول قسم بالطريقة هذه كالعادة كما عملنا في ال rotation، S de A rond T de U، نحطوا S de delta rond S de D. D D هي دلتا ماهيش point، D هي droite. هو باش نقول لك كيفاش rond S de D اللي هي droite rond S de delta prime. هذه هي التقسيمه تاع ال U. وبعديك وال D هي شنو؟ ال D هي شنو؟ هي droite passant par A اللي هو centre نتاع شو اسمها هي نتاع ال symétrie centrale و du vecteur directeur U. كالعادة معناتها هي ال droite هذيا تتعدى من A وعندها vecteur directeur parallèle عليها، معناتها ما فما كان droite واحده، ما فماش حاجة اخرى. OK، سهلة على الاخر، ما فيها حتى شيء. به، ال U بالطبيعة ال vecteur نتاع ال translation، هذاك علاش نحبوا نربطوا ال symétrie centrale بال translation او بال vecteur وبال centre نتاعها. donc وبالطبيعه بعد ما نطلعوا، وبعديك بعد ما طلعنا ال D اللي هي احنا نختاروها بيدينا نحن وحدنا بال figure، بالطبيعة ما نجمش نعطيكم تو puisque اللي ما عنديش figure. من بعد ما نطلعوا نعملوا décomposition باش نطلعوا بها ال delta وال delta prime. OK، وبعديك بعد ما نطلعوها نعملوا كالعادة ال composition باش نطلعوها شنو هي ذي caractérisation نتاع هذوما زوز composition هذه. فيلا نبداو مع بعض. كالعادة نبداو معنا S de ذي هي S de delta rond S de مثلا قينا مثلا ال point ذي اللي تتعدى من A واحد هي AC، مثلا AC كيف كيف، هذي AC نتاع الاخرى rond S de AC rond S de delta prime. مريقل، لقينا هذيك ال point احنا نلوجوها وتكتبها له، وما تحب تكتبها له اكتبها له هذيا، خاطر بالرسمي تسمى عمل démonstration وما عنده حتى حجه باش ينقص لك عليها point ولا ينقص لك عليها بوانيت معناتها ولا حاجه. باهي، حتى 0.25 ما نسلموش فيها. باهي، توا باش نعملوا كالعادة هذايا identité de plan ونحط له S delta rond S delta prime. كالعادة كيفاش نطلعوهم S delta و S delta prime؟ delta هي شنو؟ هي شنو؟ normalement توا طلعتها، هي شنو؟ هي مثلا طلعناها مع انا BD مثلا، car تقول له puisque هي S de A. نمشيو لهذه منين؟ ما حشنيش منين نمشيو. كالعادة نذكركم كان ما تفرجتوش، نمشيو composition تاع symétrie centrale ومتاع T U، puisque انا مش نعمل décomposition مش composition، décomposition. تعمل هذه delta AC، car AC و AC و BD perpendiculaires وال BD وال AC يتقاطعوا في A مثلا. مريقل. به، وهذه delta prime هي شنو؟ تنساش هذه هي T U translation. donc نشوفوا منين ال sens تاك، نمشيو من اللي عنا للي مجهوله، donc moins de sens de indirect. donc شنو هي؟ T de moins un demi. ما عادش عندي جهد باش نقول لكم، باش نعطيكم هكا نخمم باش نعطيكم غلطه ولا حاجه. هكا فيقوا بها وحدكم وما تغلطوليش فيها، هذه مهمة على الاخر. T de moins un demi de U de شكون؟ de AC اللي عندنا. donc supposons انت لقيتها مثلا، بالطبيعة تعملوا démonstration تاع ثلاثة بوانيت، واحد اثنين ثلاثه، تقولوا car مثلا لقيناها مثلا ما عادش انا. ما عادش انا مش اختار مثلا C F مثلا لقينا هكاك. باهي، طلعنا deux droites هذايا، من بعديك نقولوا له شنو؟ S de A rond T de U égale S de شكون؟ BD اللي طلعناها rond S de C F. يعني مثلا هو قال لك caractériser F، هكا تمشي تشوفها كانها parallèle، هاكا باش نلقاها T U وتعملوا démonstration تاعو، ورد بالك تنساها لي. باهي، والا كان لقيتهم sécantes و l'angle تاعو ماهيش pi ولا moins pi، donc rotation de centre كذا كذا، مثلا شنو اللي تقاطع، وكانها يتقاطعوا و perpendiculaires ولا حاجه، تحط له symétrie centrale، centre من 10 الفا انت باش تلقاه l'angle thêta لهنا. ولهنا كنا عملنا presque كل شيء، معناتها ناقصنا كان translation هذيك. ان شاء الله يا ربي استنفعتوا واستمتعتوا بالفيديوهات الكل، وان شاء الله باذن الله باش تعدوا les exercices ات باهين. يحاول يجمع les astuces هذوما الكل باش نكونوا طبقنا، خاطر ما غير تطبيق هذا كله عطيته لك نفخ واشرب ميه، اما بالتطبيق باذن الله ماكش باش تنساه. حتى les périodes de révision، تك تك ترجع تعمل طله من هنا ومن هنا، تقيد les astuces، وان شاء الله يجي نهار نعمل لكم حاجة باهيه، معناتها PDF هكا منظم مريقل بالالوان خير من هكا الخط هذا. مفيد تو افهموه فطبقوا عليها وخدموها لين يجي الوقت هذاك وتجي لكم حاضر. ولهنا يكون من الفيديو نتاعنا. يا ربي سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبالله بالله تنساوليش subscribe، خاطر بالرسمي يشجعني على الآخر، وال comment وال like وال share خاصة للجماعة، خلي يستنفعوا وما تكونش أناني، والدال على الخير كفاعله. السلام.